الو عواطف بنيتي، فيقتي خوك؟ وانت بنيتي فيقيه ولبسي حوايجو، ديري لي طويقه على البرد ووصليه المدرسة الله يرضي عليك. حليمة. نعم لاله. تمشي ليا ل marché تقداي باش توجدي واحد القصيه ديال الكسكسو. هي الاولى لاله، نمشي نلبس جلابيتي ونجي. اجي لهنا حتى تسالي لاله الهضرة عاد سيري. سمحي لي لاله، قبل ما تمشي سيقي الدار حكي ديك الطواطره ولا شحالتها، وملي تسالي طلعي السطح كملي داك التصبين. كي دايرة ملك؟ قاتي كي دايرة حليمة؟ وعاش من شافك اخيتي. احنا خيتها مع تمام والله. لا انا خيتي ها هي تمشكو عليا بجابير. السيدة اللي خدامه عندها ما عندهاش ماكينة وعندها اوتوماتيك، قالت لك صاب عليا بالفراكه كتخرج الحوايج وصابره. ايوا ما صبرتش شنو كل وليداتي اخيتي. انا بعد الحاجة مهليه فيا الله يكثر خيرها، وانا جلست نستراحه واحد شوية عياتني تمار. والله الا شهيتيني بديك البقوله. عاد من خديتها مع البهيجه تبارك الله زوينة. ان شاء الله ملي يكون غادا ناخذ واحد القبيطه، راه عزيز على وليدي مسكين. والله ما كرهت نرجع صغيرة، بغيت انا نقرا. كنتي كتقراي؟ كانوا مدخليني والديا، ولكن انا ما بغيتش نقرا. نهار ماتوا عاد حسيت بالقرايه شنو ساويه. انا عمرني حطيت رجلي فيها. وعلاش؟ المهم مسكينه ماتت خلات عندي 5 شهور الله يرحمها مسكينه. بتزوج بمراه ثانية ولا تحرش بيا ليل ونهار، حرمتني من كل شيء. من يوصل 19 عام بزوجني راجل عنده 50 عام الحبيب، كيسحب لي الزواج غادي يتقادم من الدنيا. ايوا ولدت مع الجريدات هم ولا من الدامات. شفتك جالسة انا نايضه لاله، حاشا لاله حليمة مسكينه عياش مع الدروج، وانا مالي تلقينا وانت عاطيه غير التبوحيط.